السلام عليكم اخوان، بخير كلشي مزيان. هادو اللي غادي نوريكم دابا في ليلسات ديال السمان. كاينين تما جوج نسي سمحولي، كاينين هنايا جوج راهم باش يبانو لكم. ها واحد هنا وواحد هنا، شتيه يبانو لكم ناشفين. هادوك ديال البارح، هادو خرجوا اليوم، هاد الربعه هادو تبارك الله خرجوا اليوم. هما باقيين فازقين، هما جاو لعندي باقيين فازقين. شوف ما ناشفينش. الاخر هنايا يا خويا هنا ورا البوله ما يقدر ما يبانش لكم، ماشي هذا هو. ولا فوالا ستة اليوم. دابا هادي الحاضنه ديالي هنا كيفاش يبان لكم. راه كاينين الجبوراش، تنخليه هنايا في ليلسات حتى تيديروا واحد 9 جوغ 10 جوغ باش نحيد الكارطونه باش نطلقهم في هاد لاسباس هذا كامل. هاد لاسباس اللي نحلو الشوم ها هو لاسباس فوالا، والاسباس كامل كنخدم فيه الجبولاج صالير بيان، تيخدم مزيان فوالا كيخدم. هاد السميمناش هادو هنا كاين هنا كاين اعمار مختلفه، ولكن كاملين غير من فوالا اللي ما يكونوش فيشين واحد شهر وشي حاجه، شهر 10 ايام. بين هما كاينين دابا هنا بين ديك 25 24 يوم حتى لشهر و 15 يوم بحال هكاك. هادو كاملين كاينين باقيين ما خدموش فاصون، باقيين ما خدموش حتى حدا فيهم ما خدامه دابا. ستة عليهم هادو كبار، سمن كبير. عندنا خيطاج ديال السمان نيش. هما كبار هادو تبارك الله. هادي صاحبتنا جيسي شمالك هاهي اليوم جيسي ايه مالك شعندك؟ شعندك؟ يا مسكين جيسي تحقروا على القنية الشمكارات. هاي واحد الشمكارة شدوها تيفرشخوها مسكينة، نبغيها تلقى الدور مسكينة معاهم، وداك الشي تتاكل احسن قتلة مسكينة. هذا الذكير ديالنا ما كبرش بزاف، ما قادي غارض. المهم هادو الفراج ديالنا كل مسدود عليه الراس مسكين، داير ليهم الحج الجيور، ولكن تنطلقوهم مرة هما يدورو يسركلو. الدجاج بلدي هنا. هذا اي واحد الشمكارة اخرى اللي تطلع. ايه فوالا هما الدجاجات ديالنا ديال الغرامة. عطيت ليهم اللي هما طلقتهم يسرحوا رجيلاتهم. هنا واحد الشمكار رومي بيبياش مع بيبياش، هذا عشرانو فريدات ديالو.